ال football وقاعدين في بيروات. مدرب هذا ترينا 23 équipes وقيلا مع شحال، دا meilleur joueur، دا championnat في la Belgique، دا من انت شادي انت مع ليك انتيا الخور l'équipe nationale، انت الخور راح تقدر الخور و l'équipe nationale. هذا مكان تكما انا ديت في ربع قارات، ديت quatre mondial، كاس mondial، coupe du monde، ماشي meilleur joueur، coupe ميرو كاع البلدان كاع القارات يشاركوا فيها coupe du monde. تقول بلي انا صح coupe d'Europe صح، بصح انت ما ديتش meilleur joueur سي محمد باش تقول انا عندي ربعه تاع les titres في ال monde. تاعش ربعه تاع les titres في ال monde؟ شا عندك l'en Asie؟ وين في اسيا؟ مكاش. نتوما ماشي موح، نتوما باش نعاودها لكم ونقول لكم، بس خاطر انت ما ديت لا les titres تاع صح لا والو. خاطر قال لك انت فاش قال لك انت فاش قال له. السلام عليكم. سلام خالد. دروك نتوما كي راكم ديروا، نتوما راكم دروك هذا l'entraîneur راكم تحوسوا تضغطوا عليه باش يطرد بعض اللعابه. نتوما دروك تضربوا، نتوما لاعبينها تبغوا بن طالب، لاعبينها منا لاعبينها من مزية، راكم تستعرفوا مزية. خاطر علاه؟ كو عندكم نظرات ثاقبة وتعرفوا اللاعب كي غادي يخرج وش غادي يدير، تستعرفوا به من النهار الاول. نتوما ما كنتوش تستعرفوا بهم من النهار الاول. لاعب كبير انت يبان لك باللي صغير، يبان لك باللي ما كان والو، يبان لك ما كان والو. ها راه كان التالية باش تقول بن طالب joueur، محرز joueur، غلام joueur، فيغولي joueur، كاع تعرفتوا بهم. خاطر علاه؟ لو كان جيتو تعرفوا ال football، ال joueur كي يوقف قدامك بين يجيبوه جديد المهار هذا لعاب وتقولوا باللي مشي لعاب. نتوما فرحات وليتو تقولوا لعاب، وقلتوا باللي محرز مشي لعاب، قلتوا بودبوده لعاب، وقلتوا غلام مشي لعاب. تعقل عليها باش هذه واحد قال لي راك تكذب باش بكري يبغي غلام. لا، كان يقول غلام حاجة كبيرة وبودبوده ما كان والو. كنت كان يقولها غلام كبير. تاواكم اللي هنا اللي مشي كبار برك، وانتوما مشي كبار، انتوما صغار في التحاليل في اللعب في كل الصغار. هذه هي. وتحية للجزائر وتحية الحاج محمد راوراوة رئيس الاتحادية الجزائرية، وتحية ولاد الجزائر اللي هنايا واللي في الخارج، وتحية ولاد الغربة واللي ما بغاش الدخلة في الحيط باطل.